إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليمًا كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد أيها المسلمون، لما هاجر النبي صلى الله عليه وسلم من مكة إلى المدينة وقامت دولة الإسلام وبنى رسول الله صلى الله عليه وسلم مسجده، احتاج المسلمون لما يشعرهم بوقت الصلاة وينبههم لها، فإن الصلاة أيها المؤمنون قد فرضت قبل أن يهاجر النبي صلى الله عليه وسلم بنحو 3 سنين، لكنها فرضت من غير أذان، والأذان لم يشرع بعد، فكان الناس بحاجة إلى شيء ينبههم للصلاة ويشعرهم بدخول وقتها، لأن بعضهم كان يأتي إلى المسجد والصلاة لم يدخل وقتها بعد، وبعضهم يتأخر عنها قليلا. دعونا نستمع إلى كلام ابن عمر رضي الله عنهما وهو يتحدث عن هذه القضية. قال رضي الله عنه: كان المسلمون حين قدموا المدينة يجتمعون فيتحينون الصلوات، أي يقدرون حينها ووقتها لكي يأتوا إليها، ولم يكن ينادي بها أحد. فتكلموا في ذلك يوما من الأيام، فقال بعضهم: اتخذوا ناقوسا مثل ناقوس النصارى، وقال بعضهم: اتخذوا قرنا مثل قرن اليهود. يعني بعضهم اقترح أن يكون هذا المنبه للصلاة جرسا مثل جرس النصارى، وبعضهم اقترح أن يكون المنبه للصلاة قرنا مثل قرن اليهود، أي بوقا ينفخ فيه ليسمعه الناس فيأتون إلى الصلاة. وكأن النبي صلى الله عليه وسلم كره كلا الرأيين، فقال عمر رضي الله عنه، قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: أولا تبعثون رجلا ينادي بالصلاة؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: قم يا بلال فنادي بالصلاة. فكان بلال رضي الله عنه ينادي بالصلاة ليس على صفة الأذان الشرعي المعروف الآن، وإنما ينادي بها ويقول: الصلاة جامعة، الصلاة جامعة. ثم بعد ذلك رأى عبد الله بن زيد رضي الله عنه رؤيا عجيبة. قال رضي الله عنه: طاف بي وأنا نائم رجل يحمل ناقوسا في يده، فقلت له: يا عبد الله، أتبيع هذا الناقوس؟ قال: وما تصنع به؟ قلت: ندعو به إلى الصلاة. قال: أفلا أدلك على ما هو خير من ذلك؟ قلت: بلى. قال: تقول: الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، إلى نهاية الأذان. قال: ثم استأخر عني قليلا، غاب عني وأنا في المنام، استأخر عني غير بعيد، ثم رجع إلي وقال: ثم تقول إذا أقيمت الصلاة: الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر،
لا إله إلا الله. قال رضي الله عنه: فلما أصبحت أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبرته بما رأيت البارحة، فقال صلى الله عليه وسلم: إنها لرؤيا حق إن شاء الله، قم مع بلال فألق عليه ما رأيت فليؤذن به فإنه أندى صوتا منك. فقمت مع بلال فجعلت ألقيه عليه وهو يؤذن به. قال: فسمع ذلك عمر بن الخطاب رضي الله عنه، يعني سمع بلالا يؤذن وهي أول مرة يرفع فيها الأذان، سمعه عمر وهو في بيته، فخرج يجر رداءه مستعجلا ويقول: والذي بعثك بالحق يا رسول الله، لقد رأيت مثل الذي رأيت في منامي مثل الذي رأى عبد الله بن زيد. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الحمد لله. قال أهل العلم رحمهم الله: وقد شرع الأذان بالمدينة في السنة الأولى من الهجرة، فأصبح الأذان من شعائر الإسلام الظاهرة، يعلم به دخول وقت الصلاة، ويدعى به لصلاة الجماعة، ويعلى فيه اسم الله جل وعلا بالتكبير والتهليل، ويرفع فيه ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم، وفيه دعوة الناس إلى الصلاة وإلى الفلاح. ولو اتفق أهل بلد على تركه لوجب على المسلمين قتالهم، وهو علامة بلاد الإسلام. فقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا غزا قوما لا يغزوهم بليل حتى يصبحوا وينتظر، فإذا سمع أذانا كف عنهم، وإن لم يسمع أذانا أغار عليهم. رواه البخاري. والأذان أيها الإخوة في الله أفضل من الإقامة وأفضل من الإمامة على الصحيح، لورود الأحاديث الدالة على فضله، وله فضائل عظيمة، وفيه من الثواب ما لا يستوعبه كتاب ولا خطاب. فمن فضائله ما جاء عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لو يعلم الناس ما في النداء والصف الأول ثم لم يجدوا إلا أن يستهموا عليه لاستهموا. لو يعلمون ما فيه من الفضيلة لما أذن أحد لأحد أن يؤذن بدلا عنه إلا أن تكون بينهم قرعة. لو يعلم الناس ما في النداء والصف الأول ثم لم يجدوا إلا أن يستهموا عليه لاستهموا عليه. ولو يعلمون ما في التهجير، يعني التبكير إلى الصلوات، لاستبقوا إليه. ولو يعلمون ما في العتمة والصبح لأتوهما ولو حبوا. ومن فضائل الأذان ما جاء عن البراء بن عازب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله وملائكته يصلون على الصف المقدم، والمؤذن يغفر له مد صوته ويصدقه من سمعه من رطب ويابس، يعني يشهد له يوم القيامة، وله مثل أجر من صلى معه. رواه أحمد والنسائي. فلا يسمع صوت المؤذن شيء إلا شهد له الشجر والحجر والإنس والجن والتراب والحيوان تشهد له يوم القيامة. ومن فضائل الأذان أن النبي صلى الله عليه وسلم دعا للمؤذنين بالمغفرة. قال عليه الصلاة والسلام: الإمام ضامن والمؤذن مؤتمن، اللهم أرشد الأئمة واغفر للمؤذنين. ومن فضائل الأذان أن المؤذنين هم أطول الناس أعناقا يوم القيامة. إذا تزاحم الناس وتضاغطوا وبلغ منهم الجهد والكرب مبلغا عظيما وخاضوا في عرقهم، منهم من يبلغ عرقه إلى كعبيه، ومنهم من يبلغ عرقه إلى ساقيه، ومنهم من يبلغ إلى ركبتيه، ومنهم من يبلغ إلى وسطه، ومنهم من يلجمه إلجاما، فإن المؤذنين لا ينالهم هذا الكرب العظيم. قال صلى الله عليه وسلم: المؤذنون أطول الناس أعناقا يوم القيامة. ومن فضائل الأذان عباد الله ما جاء عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا كان الرجل بأرض قي، يعني بأرض قفر ليس فيها أحد،
فحانت الصلاة فليتوضأ، فإن لم يجد ماء فليتيمم، فإن أقام للصلاة صلى معه ملكاه، وإن أذن وأقام صلى خلفه من جنود الله ما لا يرى طرفاه، يعني ما لا يرى طرفاه يمينا وشمالا. وهذه الفضيلة متهيئة للمتنزهين والذين يخرجون إلى البر، وللمسافرين كذلك، فإن الرجل منهم إذا أذن للصلاة ولو كان وحده صلى معه من جنود الله جل وعلا ما لا يرى طرفاه. ومن فضائل الأذان أيضا أنه سبب عظيم للنجاة من عذاب النار. فعن أنس رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يغير إذا طلع الفجر، يعني يغير على الكفار، وكان يستمع الأذان، فإن استمع أذانا أمسك عنهم وإلا أغار عليهم. فسمع رجلا يقول: الله أكبر الله أكبر، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: على الفطرة. ثم قال المؤذن: أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خرجت من النار، خرجت من النار. فنظروا إليه فإذا هو راعي معزى، رواه مسلم. ومن فضائل الأذان يا عباد الله ما جاء عن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يعجب ربكم من راعي غنم في رأس شظية بجبل يؤذن بالصلاة ويصلي، يؤذن بالصلاة ويصلي وحده، فيقول الله جل وعلا: انظروا إلى عبدي، انظروا إلى عبدي هذا يؤذن ويقيم الصلاة يخاف مني، قد غفرت لعبدي، قد غفرت لعبدي وأدخلته الجنة. فيا لله كم في الأذان من الثواب، يا لله كم فيه من الأجر، كم فيه من الفضيلة، كم فيه من الرفعة، كم فيه من الأجور العظيمة. أسأل الله تعالى أن يغفر للمؤذنين الذين يدعون الناس إلى بيوت الله وينبهونهم على أداء حقوق الله. نسأل الله جل وعلا أن يثبتهم وأن يصلحهم وأن يغفر لنا ولهم، إنه هو الغفور الرحيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. إخوتي في الله، لما ذكرنا في الخطبة الأولى ما في الأذان من الفضيلة وما أعده الله جل وعلا للمؤذنين من الفضائل والأجور العظيمة، لا يفوتنا أن نقول إن لغير المؤذنين أيضا فضائل وأجورا عظيمة، وهذه جملة من الفضائل والأجور التي يمكن أن يحصل عليها ويظفر بها من ليس مؤذنا رسميا في مسجد من المساجد. من هذه الفضائل: إذا كنت وحدك يا عبد الله وأدركتك الصلاة فأذن لها وارفع صوتك بالنداء، فإنه لا يسمع مدى صوتك شيء إلا شهد لك يوم القيامة. وإن من الزهادة في الخير أن يحجم الناس عن الأذان حتى في رحلاتهم وأسفارهم، تجدهم إن أذنوا تدافعوا الأذان، وربما صلوا بلا أذان وحرموا أنفسهم ذلك الخير العظيم. فعن عبد الله بن عبد الرحمن بن صعصعة أن أبا سعيد الخدري رضي الله عنه قال له: إني أراك تحب الغنم والبادية، فإذا كنت في غنمك أو في باديتك فأذنت للصلاة فارفع صوتك بالنداء، فإنه لا يسمع مدى صوت المؤذن جن ولا إنس ولا شيء إلا شهد له يوم القيامة. قال أبو سعيد رضي الله عنه: سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهذه الفضيلة عباد الله يمكن أن يحصل عليها كل من خرج إلى الصحراء أو كان وحده في سفر أو غيره،
ومن الفضائل أيضا يا عباد الله أنه إذا أقام الصلاة وحده فإنه لا يصلي معه إلا ملكاه اللذان عن يمينه وشماله. أما إذا أذن ثم أقام للصلاة فإنه يصلي خلفه من جنود الله جل وعلا ما لا يرى طرفاه يمينا وشمالا، يعني من كثرتهم، وله مثل أجر من صلى معه، لأن للمؤذن مثل أجر من صلى معه، لأنه هو السبب في صلاة من سمعه. ومن الفضائل التي يحصل عليها غير المؤذنين الترديد خلف المؤذن، فإنه سبب عظيم لدخول الجنة. قال صلى الله عليه وسلم: إذا قال المؤذن الله أكبر الله أكبر، فقال أحدكم الله أكبر الله أكبر، فقال المؤذن: أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله، ثم قال: أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله، ثم قال المؤذن: أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله، ثم قال: أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله، ثم قال المؤذن: حي على الصلاة حي على الفلاح، ثم قال: لا حول ولا قوة إلا بالله، ثم قال المؤذن: الله أكبر الله أكبر، فقال: الله أكبر الله أكبر، ثم قال المؤذن: لا إله إلا الله، فقال: لا إله إلا الله، من قلبه دخل الجنة. وهذا فضل عظيم يتكرر علينا في اليوم والليلة 5 مرات. ومن الفضائل التي يحصل عليها غير المؤذنين ما جاء عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه أن رجلا قال: يا رسول الله، إن المؤذنين يفضلوننا. يا رسول الله، إن المؤذنين يفضلوننا، يعني يأخذون الأجر من دوننا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قل كما يقولون، فإذا انتهيت فسل تعطه. وهذه والله بشارة عظيمة يا إخواني، حري بنا أن نحرص عليها. قل كما يقول المؤذن، فإذا انتهى المؤذن من أذانه وانتهيت من الترديد فسل تعطه فسل تعطه. ومن الفضائل أيضا التي يحصل عليها غير المؤذنين أن من دعا بالدعاء المأثور عن النبي صلى الله عليه وسلم بعد الترديد خلف الأذان فقد حلت له شفاعة النبي صلى الله عليه وسلم يوم القيامة، يعني أن النبي صلى الله عليه وسلم يشفع له في عرصات يوم القيامة حتى يخلصه بإذن الله من أهوالها وكربها. قال صلى الله عليه وسلم: من قال حين يسمع النداء: اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه اللهم مقاما محمودا الذي وعدته، حلت له شفاعتي يوم القيامة. ومن الفضائل التي يحصل عليها غير المؤذنين أن يقول المسلم عند قول المؤذن: أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله، رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. فهذا الذكر يا إخواني يقوله المسلم بعدما يقول المؤذن: أشهد أن محمدا رسول الله الثانية. فإذا قال: أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله، فإنه ينبغي للمسلم أن يقول: وأنا أشهد رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. قال صلى الله عليه وسلم: من قال حين يقول المؤذن: أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله، وأنا أشهد رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا، غفر له ذنبه. ومن الفضائل التي يحصل عليها غير المؤذنين الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم بعد الأذان. قال عليه الصلاة والسلام: إذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما يقول ثم صلوا علي، فإنه من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها 10. اللهم وفقنا لهداك واجعل عملنا في رضاك. اللهم اجعل جمعنا مرحوما وتفرقنا بعده معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. اللهم إنا نسألك
الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر ذنوب المستغفرين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم أمواتنا وأموات المسلمين. اللهم ارحمهم واغفر لهم، الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم افسح لهم في قبورهم، ونور لهم قبورهم، وافتح لهم بابا إلى الجنة، وأغلق عنهم أبواب النيران يا رب العالمين، واجمعنا بهم في أعالي الجنان يا رحمن يا رحيم. اللهم الطف بأمة محمد أجمعين، وحد صفهم وقو شوكتهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين يا قوي يا عزيز. اللهم إنا نسألك العافية في الدين والدنيا والآخرة، وأن لا تتوفانا إلا وأنت راض عنا. اللهم ارزقنا توبة نصوحا قبل الموت، واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.